صاي. احنا عندنا مشكل هنايا، l'OPGI s'en occupe. هنايا شوف واحد الجامع هذا ايه l'étanchéité ورا ساعتين ساعتين. هذا السيد هذا باش شو.